الخوت، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد الدراري. فيديو اللي بدا بسؤال الدراري كما العاده. ما حتى نصوركم واحد الشنيبر اللي طلعته بالسوران، طلعته بوحدي تبارك الله. راه دابا في تقريبا نسلك كما نقولوا، احنا عاد معاه شويه. المهم السؤال الدراري، شحال من شنبور ولا شحال العدد تاع الشنابر تاع الانتاج ديالكم تاع هاد الموسم اللي داز الدراري؟ شحال خرجتم شنبور؟ والله يسخر لكم والله يزيدكم ان شاء الله، الله يسخر للدراري كاملين ان شاء الله. وكي كان الانتاج تاع هذا العام، المهم داكشي كامل خليوه لي في les commentaires باش نعرفوا كل بلاصه وكي كان الانتاج ديالهم الدراري. والحمد لله يعني كل واحد وراه عنده الانتاج ديالو والعدد اللي كيخرجوا كل عام تبارك الله. الله يزيد كل واحد على قد نيته والله يسهل على الجميع ان شاء الله. المهم الدراري نصوركم الحميمات، نديروا واحد الدورة خفيفة ونطلقوا حتى الحميمات ونبدا لكم بالشنبور الاول هو اللي نولعوكم فيه ان شاء الله الدراري، ونبارطاجيو معكم شوية معلومات. يلا الدراري بقاو مع الفيديو. يا بسم الله الدراري، كما قلت لكم كما وعدتكم نبدا بالشنيبر هو الاول. تبارك الله الدراري، شنيبر طلع فيه لون واعر. الاب ديالو هو الذكر الاسود ديالي والانثى الكربونيرو تبارك الله. شوفوا اللون ديالو. الحاجة الوحيدة اللي غلطت فيها الدراري هي ما باقيتوش، هي نسيت الدراري الباكا. هي عاد باقي واحد الباكا هنا تاع باكا دريس ديالي، ها هي هنايا خليتها. المهم رجلو كبرت ضربه وحده وما قداتش تدخل الباكا في رجلو، صافي خليته. والدراري كنستعمل ال seringue كما كتعرفوا، ال seringue الكبيرة هذه نتاع 60 مليلتر الدراري، راه وتزيد كتزيد لها شي morceau بحال هكا لتحت باش تدخل على حساب فمو. راه ما عقلتش شحال الدراري، انا جابوها لي الصراحة اللي كيخدموا اللي حداهم شي طبيب ولا شي يعرف شي فرملي ولا شي فرمليه، راه كيقدروا يجيبوها لكم فابور كاع الدراري. جابوا لي هذه الصراحة فعال الدراري. كنخلط له، كان عندي درت واحد الخلطة نتاع الماكلة الدراري فيها القامح فيها الذرة فيها الاخر، طحنتها وكنعطيها كنفخها مع شوية ما بحال كيما كتكون حتى تولي غبرة، كنخلطها مع الماء وكنعطيها له. وتبارك الله الحمد لله راه صافي طالع مزيان. الكوبله نفرتها لي حيت حطيت البيض ونفراتو وخلاتو، هي هذيك انا طلعت عتقتو. راه يجلس معايا هذا في البيت الداري، هذا راه كيجلس معايا ما كيجلسش مع الحمام هنايا، الله يسخر لنا فيه. هنا عندنا الاناث نتاع المخلط فرقناهم، كوبله نتاع ال voyageur ما شاء الله، وانت نتاع المخلط حتى هي نصاصيه عسيلة تبارك الله. عسيلة بكثرة الشروفيه الدراري، دارت له واحد الحبة في نيت العين بحال الولسيس، كانت فيه شحال هادي ودابا ولات زادت كبرت. هنا عندنا شنيبرات، واحد راه عيان شوية داك القنتاني هنايا ضربو شوية البرد، هذا خوه هذا نتاع المخلط، هذاك ولد الزريق، هذاك حنا متبعين له الدواء بفلاجيل بعدا ونشوفوا الله الا يسلك ان شاء الله، راه فيه trichomonose، نتمنوا من الله خير. هنا عندنا الذكور الدراري، عندنا الذكور زريقه بيدرو سلطان سناتري. المهم غادي ندير لكم واحد الطلقة الدراري باش نتولاو فيهم. المهم فيديو يطلع بعدا شوية، نطلقوا كل حاجة بوحدها. مع نبدا الدراري الذكور راه متقال، هانتوما سلطان طار، نطلقوا السناتري حتى هو، السناتري خرج، خرجوه لكم الدراري. تبارك الله حتى هو ذكير زوين تبارك الله. ها هو سلطان بيدرو وزريقه ما شاء الله. زيد تبارك الله ما شاء الله. الكره راهم داخلين في البدانة الدراري، ولكن راهم في صحة جيدة الحمد لله. الله يسخرنا ويسخر لكم. طلقوا لهم الشنيبرات تاع ال voyageur حتى هما باش يطيروا. الشنيبرات تاع ال voyageur، الشنيبرات جينتو جينتو زيد. واحد راه كان déjà طاير واحد الشنيبر ال voyageur، وراه تخيل الدراري بالبداله. زريقه هو تهز، ها هو زريقه سلطان ما شاء الله. حميمات كاملين راهم هنايا ما شاء الله تبارك الله. الشنبور الدراري خصني ما ننساهش، خصني نبلع عليه باش ما يدخلوش عليه درك. الا خليتو هكا يقدروا يدخلوا يبقاو يضربوه. هادو الذكورة. ما شاء الله. نزيدو واحد التوليعه الدراري الحمام تاع الكاديطان. ما شاء الله الذكير ها هو هنايا. مع السهلة الدراري ردوا عليهم على حساب، ردوا البال معاهم على حساب التسطيحه الدراري. هاد الذكير كان تجرحي من البوشي ديالو كيما قلت لكم في الفيديو اللي فات، وقبش راسو غير بضفارو الدراري. هاد البلاصة راه لقيتها كاملة دم هنايا، كاملة دم. الحمد لله عتقناه، راه مزيان في الصحة جيدة. هاد الانثى بقات تحط لي البيض بالهياجه، ما عرفتش حتى درك تكون حاطه. المهم هاد الانثى ديالي انثى الاكاديريه، حطنا بيضات خاويين. هذا هو الاب ديال داك الشنبور اللي صورت لكم في الاول. هذا هو الاب ديالو ما شاء الله، كبير تبارك الله زوين. هذا غيخليه حتى العام الجاي نخدمو به ان شاء الله الى سخر فيه الله. وهذه الام ديالو، وشفتوا اللون تاع الوليد ديالهم تبارك الله كيطلع اللون الصفر، الصفر كامل ما شاء الله. هذه الام ديالو تبارك الله زوينة، الله يسخرنا فيهم ويسخر لكم. باش هنا عندنا couple تاع الرافينو، ها هي عاوتاني الانثى حطت لنا البيض بالهياجه. يعني هادي عاد والله الا عاد شفتها الدراري، سبحان الله. وهذا الذكر ديالنا راه في البداله. الرافينو كما قلت لكم راني ريدتهم، خليتي هاد الكوبله وواحد الشنيبر اللي حتى هو اللي نولعكم فيه، اللي نفاجئكم به. واحد الشنيبر تبارك الله، هذا الشنيبر ديالي ما شاء الله خرافي. هاد الشنيبر الدراري ما شاء الله. هاد l'âge ما كيكونوش قادرين يتحكموا في البوشي ديالهم، كيبقى يصوتها بزاف كيما نقولوا الدراري، تي ما يقدرش يتحكم فيها. هذه الاخت ديالو، حتى هي تبارك الله نكيزه. المهم حتى هي في مستوى واعر الدراري، وهي فيها standard زين، يعني مجموعة وفيها الجناح ديالها مهزوز، البوشي ديالها متحكمه فيه تبارك الله. والرجيلات العلاوه الله يسخرنا فيهم الدراري. ها هو الشنيبر تاع الرافينو. هذا الشنيبر الدراري تبارك الله ما شاء الله، خرج فيه واحد الجمالية الدراري، وواحد القصوريه تاع الرافينو سبحان الله جبد لها تبارك الله. راه شارب الماء بزاف، داكشي علاش راه مطيح شوية البوشي، غادي نخويوه شوية تاع الراس ولاطايه الدراري. خرج بشكال تبارك الله، الله يسخرنا فيه، الله يسخرنا ويسخركم. شنيبر تاع الكاديطان بدا ينفخ ما شاء الله، الله يسخر. الذكورة راهم مزيانين، المهم راه طاير طاير. تلقوا واحد جوج تاع الاناث الدراري، تلقوا هادي وهادي دابا تخرج. زيدي زيدي لا حتى الخرجه الدراري. حتى على هادي خليهم يخرجوا على خاطرهم هاد الاناث الدراري، ما حناش مزروبين والله ما مزروبين. بغاو يخرجوا ما بغاوش يولي يسد عليهم. بقاش الصراحة راه مانيش باغي نطلق الاناث مع الدخوره في هاد الوقيته، ولكن بغينا نولعوكم حتى نتوما تولعوا في الدكوره ما شاء الله. بيدرو ها هو سلطان اللي راه فوق هذيك اللعيبة، خصنا طريقه ما عرفتش فين راه السنابري راه تما. ها هما الدكوره الدراري ما شاء الله كاملين يهيجوا. هذه الانثى تاع بيدرو، سريقه الدراري يمكن نحط في شي دار عاد درك شفتو طاير. ما شاء الله. السنة دراري يروم لديك الانثى. خرجوا هذيك باش هي تزيد تهبلهم. يا بسم الله. طارت هذيك direct السما ما شاء الله. هاي جايين ها هما. ها هما الدراري هما. هاي هي ما شاء الله. وبيدرو يمكن هو اللي طار، هو الانثى ديالو عاوتاني، الله اعلم فين مشاو ولكن طاروا. الا بانوا شي كنت باينين غادي نصورهم لكم. هادي couple تاع ال voie، لا هادو جوج دكورة خوت، جوج دكورة خوت هادو. زريقه الدراري هو اللي اختفى. زريقه راه بلا انثى الدراري، ما نتيقوش فيه واخا ما نحس. بيدرو ها هواك راه حطو لهيه، ها هو بيدرو. هادوك حمام تاع الخلوي، الانثى ديالو 100% راه حاطه تما. ما عليهم تيجيو على خاطر. ها هي لا الانثى ديالو ها هي هنايا، اش داه تما يكون، اش داه تما الله اعلم. التاريه راه يقول لك سلطان التاريه. ما ننساوش السيرة تا هو يطير شوية. السيرة هو هذا صاحبنا القديم، ما سخيناش فيه، حنا عاد جالسين نتولعو فيه ان شاء الله. ما شاء الله. نورا يطير والريش يطير منه. سبحان الله، لقيت البداله الدراري بشكال. وعندنا هاد الحميمات اللي راهم لنا ما ولاتكمش فيهم الدراري. هذا هو نتاع الحضانة، خليناهم على برا. couple البيضاء وهذا المزوق، couple الكحل. ال couple هادو راه عندهم جوج بيضات، بصح البيضة اللي عامرة خليتهم بغيت نديو منهم ولده. هادو وليدات اللي راه عندهم ولد سلطان مع الام ديالو. شوفوا اللي عطاو هذاك ولد سلطان، هذا الكحل وهذاك المزوق مع الام ديالو. سبحان الله، حتى هادو نسيتهم الدراري، ما باقيتهمش، ما مانيش لا ماني نتلاها باش نطلع عندهم الخدمة، ماشي مهم شي حوايج اخرين راني نسبقهم. ملي كنطلع غير بحال من الصباح وبالليل نوكلهم ونتحرك. ما شاء الله. هذا الانثى ديالو راه هنا عليها هود. الشنيبر تاع القضيطه هو بدا ينفخ. تبارك الله، الله الا راه ينفخ الدراري، الله يسخر فيه. هذيك باقية حاضه الى هذاك الطويجين، هذيك نحيدو هذيك البيضة. الشنيبر ديالنا تبارك الله، كي جاكم المستوى ديالهم. الله يسخر لكم حتى نتوما في حميماتكم. خصني ندير شي nettoyage الدراري، ولكن الى الوقت راه يكون برا بقى نيطواي لهم شوية باش نقدر نتحكم فيهم. هكا الكره مازال ما بانوا الدراري، بصح كلها وراه راه تابعين. المهم نتاوي اللي طلقتهم هما اللي راهم فركتوهم، معليش. هذاك هو كيوكل الدراري، ها هو سبحان الله. شوف couple حنينه هذه سبحان الله. هاد الكوبلات اللي خليت الدراري يعني اللي شفتهم يخدموا لي العام الجاي ان شاء الله، يعني اختاريت اللي يخدموا لي باش كيما نقولوا نخدم بهم العام الجاي 100%. ها انتم شوفوا سبحان الله، توليعه كانت فيها استفاده، يعني كدير توكل الوليدات الا كان عندك صغار كما وكلتكم كي داك الشنابري في السورانك، حلوا الماكلة عادي وتبدي تعطيه، وتقدر تعطيه حتى الماكلة الدراري كيما راها وتعطيها له في هكا بشي بيدك شوية بشوية والماء. وهادو شنو بغات ديالنا. اسيله ها هو هنا وسلطان. هذيك الانثى الدراري تراومت لها عاوتاني مع داك الشنبور، حيت كانت في الاولى الانثى ديالو، ولكن ولات تراومت معاه. ولكن اللي يدخل الدراري صافي نسد عليه، حيت هما الا خليتهم هكا يتنوض الحرب بيناتهم. الخوت وصلنا للتالي تاع الفيديو، نتمنى من الله يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم وتخليو like وتخليو abonner الا كنتو جداد، مرحبا بكم. المهم بارطاجيو الفيديو مع اي واحد تعرفوه، مع صحابكم، فاميلا، كلشي، اي واحد جاكم في الطريق بارطاجيوه. والموالي حتى هما الدراري صحابكم اللي تعرفوهم يعشقوا الحمام. الله يسخر لكم الدراري، الله يسخر لجميع الموالي، والله يسخرنا حتى حنايا الدراري. يلا خوت تهلاو لي فراسكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي، تهلاو.